انا اليوم غادي نوريك كيفاش تربح 9 دولار. وصراحة انا ما غادي نعطيكم واحد الحاجة حتى تنكون انا مجربها، يعني شخصيا كنكون مجرب واحد الحاجة عاد انني كنقوم بالرفع ديالها على القناة. واش غادي نقول لكم اخوتي، هذا الموقع هذا راه موقع مربح، وكاع الناس اللي كيعرفوا مواقع اختصار الروابط راه هي مواقع مربحة، ويعني مواقع صادقة 100%. وبحكم التجربة ديالي الشخصية في هذا الموقع، انا راه قدرت نسحب منه 9 دولار، وانا غادي نوريكم كيفاش انكم حتى نتوما تحققوا هاد 9 دولار. والطريقة راها سهلة، ما تحتاج منك والو. اما بالنسبة للاشخاص اللي عندهم قنوات وكيرفعوا روابط، هاد الموقع هذا راه خدام لكم مزيان. والحاجة الزوينة باش تعرفوا المصداقية ديال هذا الموقع هذا هو انك تقدر تسحب 1 دولار، يعني 1 دولار تقدر تسحبه باش تعرف المصداقية. واما بالنسبة للشباب اللي كيلعبوا فري فاير، كنقول لكم هذا الموقع اخوتي، هذا الموقع راه غادي تحتاجوه نتوما بزاف وبزاف لدوك الدراري اللي كيشحنوا، يعني كيشحنوا جواهر. وانا بهذا الموقع هذا اخويا اش غادي نقول لك، اسمع، بهذا الموقع هذا ما غاديش تبقى تخسر الفلوس، يعني تقدر تبقى تشحن غير منه. واول حاجة هو انك تقدر تسحب 1 دولار، وهذيك 1 دولار كما 1 دولار راه 10 ديال الدراهم، 10 دراهم مغربية. وانت على حساب الخدمة ديالك، يعني كل ما خدمتي بزاف كل ما كيطلع عندك CPI. والطريقة ديال التسجيل اخوتي، الطريقة ديال التسجيل راها سهلة، فقط انكم غادي تلقاو واحد الرابط غادي نخليه لكم في صندوق الوصف ولا على اول تعليق كيف العادة. من تما غادي تقوم وغادي تفتح واحد الحساب، ومن تما غادي تبدا الخدمة ديالك، راها طريقه سهلة. واش غادي نقول لكم اخوتي، الا كنتي اول مرة كتكتشف هذه القناة ما تنساش خلي لنا واحد like وشي subscribe، باش ان شاء الله فيما تكون شي حاجة جديدة وشي حاجة اللي نستافدوا منها اجمعين، يعني شي حاجة نستافدوا منها جميع، غادي نحطها لكم. وكنشكركم بزاف الا كنتي بقيتي وصلتي معنا حتى لهاد اللقطة هادي، ما تنساش تشترك في قناة اخوكم عسكري.